اخوان، السيارة 8% بيها ديزل، يعني موشله هيك للاخير، التانكي موشله للچعبيه. انا بالعادة ما اخليها هيك توشل، بس كنت مجبور على شغل مستعجل والله، فاضطريت هيك يصير. المهم هسه نروح للمحطه ونشوف بيش التفويله مالتها. شوفكم مقتطفات بس من الطريق هيك، من الطريق للبنزيخانه. يعني هذا طريق كلش احبه انا بالصيف، بالصيف بديع الى درجه، يعني تتونس من السوق بي. اما بالشتاء سبحان الله هذا ما ينطب، كله يزحلق وامتار من الثلج هنا بالغابه، كاره الطريق هذا بالشتاء. بس بالصيف حلو حلو، شوف الطريق يعني يونس يسوي لك واهس للسياقه. هسه اشوفكم مكان ثاني من نوصل له اشوف لكم اياه. هذا المكان الثاني، يعني سبحان الله والله الواحد من يباوع على هيك مكانات يقول يا ربي اذا الدنيا هيك الجنة شلون، ما تقول لي الجنة شلون. شوف من هنا شلون طريق، شلون مكان حلو سبحان الله. بس اروح للبنزيخانه. ويلي شو ذولا مسوي معرض للسيارات القديمة، كل انواع السيارات القديمة حاطين هنا. ناس تتونس يابا، ناس تتونس. الصيف هنا بديع والله، الصيف هنا بديع. شوف المنظر من هنا شلون حلو، يعني الصيف هنا الى درجه بديعه سبحان الله. زيخانه اخوان وصلنا، بس نخفف لا تضربنا الكاميرا. ما حد مننا، ما حد مننا. ايه ناخذ يمين منا زايد. يلا تعال اطلع ابو الشباب، خلينا نطب احنا. اطلع ما تكفينا الشارع، اطلع. ايه هسه احنا نوقف على هذا البومب الاول. وين الرجال الشايب؟ هناك دا يعبي، احنا نروح نعبي بدل الشايب من يخلص، لان هذاك المضخه، هذيك المضخه اللي هناك مال الاخير، هذيك مال لوريات، الضغط مالها شوية يصير double الضغط مال هاي الصغيرة. فهسه نخلص الشايب واحنا نعبي وراه. الامور طيبة يابا، الامور طيبة. لين البومب قاعدين نعبيه، هذا البومب مال السيارة الصغيرة وهذا مال الكبيرة، يصير شوية اعرض مكانه. شوف الديزل ببيش والله قلان، شالوا الضريبة مالته شوية على مود هاي الصيفية، ففرقت عندي كلش هواي فرقت. كانت التفويله ب 750 دولار تقريبا، نشوف هسه نشوف البيش والله صار. هون هسه ترست السيارة، كنت اعبي ل 300 لتر ب 750 دولار. هسه بس ارجع البومب، هسه معبي 350 لتر ب 5085، 5850، يعني تطلع بيش 585 دولار. والله الامور طيبة، الامور طيبة. بس نسد هذا التانكي، نسد التانكي ونروح، الامور طيبة. شلب التانكي، نسد التانكي، اي عافية. بس والله ديزل يعني نزل سعره والله. شوف فرق الديزل ايش قد، يعني هم عبيت 50 لتر اكثر وهم عبيت ب 125 دولار تقريبا اقل، 115 دولار مو يعني الامور طيبة كلش.